سلام عسامة. مرحبا. والله انا عندي شويه فيبراسيون في الموتور كي نبدا نسوق بها في الكياس الموتور يبدا يراش ارتجاج يعني. اي يعطيك الصحه. تو نديروا له تشخيص نفهموا شنو المشكل. بنصلح لك سيارتك قبل. كيف بتصلح انت صغرون؟ هو لا ينجم يصلح شيء. ينجم يصلح ما يشبحش بالنظارات. مالا علاش عامل نظارات باش يشبح بيهم. ليه خليني يخرب لك سيارتك. ليه كيفاش يخرب السيارة متاعي كيفاش؟ انت صغرون. شكون مكرايس ثاني؟ لا ما اختي هو يلا ولدك. تعالى راجيني يا اختي قعمزي في سيارتك وما تلمسيش الكمبيوتر. انا نبي نصلح السيارة. ما تمس شيء عايش ولدي. شبلت ويني امك؟ مش انا. امك يا سيد ويني يما تسيب ولدك هكا. خرب السيارة مس الاورديناتور. كيف مس؟ وين المسؤول؟ هاو مس انت كيف ما تشدش ولدك المسؤول وينه؟ وين المسؤول؟ يا سيد وينك يا سيد؟ شنو اللي داره؟ صغير ما يعرفش. فينا قلت لك ما يمسش. شد ولدك شد ولدك. كنا نصلح لك سيارتك قبل. شنو اللي درته؟ شنو اللي درته؟ مين اللي مس؟ اللي مس السيارة يا مدام يجهوني. وين باش تطير؟ هي في العادة تطلع دخان. ما طلعش. بي تعالي عشان نشوف. انزل هون. ننزل. انزل يلا انزل. شو عملت؟ علاش نزلتي؟ علاش نزلتي يا اختي؟ علاش؟ هاك السيارة الدخان. انت قلت ينزل غادي يا خويا ما تتهمنيش انا طفل صلح السيارة. خربيت انا هيك وبين السيارة. ما قبيله يقول لي انت لابس نظارات ما تعرفش تصلح راهو. هو خايف. ما تعرفش تصلح راهو. لحظة واحدة انت قل. لا ما قلتش. ما قالش. لا ما قلتش. ما قالش. والله انا مش نكذب على طفل صغير. قال لي انت لابس نظارات وما تنجمش تصلح. قال لي راهو ما يعرفش يصلح السيارات. انت تديريني في مشاكل. قلت له نظارات وحلوين. انت احلى والله. انت احلى. انا نبي نلعب بالكمبيوتر. هذا مش لعبة عشوائي. عمو اضغط هنا. لا ما تمسش ما تمسش. لا ليش والله ما ندري. شنو هي الدخان اللي خارج من الكهرباء ذي؟ دخان؟ شنو هي دخان يا ودي؟ دخان شنو هي اللي خارج من الكهرباء ذي؟ تجيب الكهرباء باش تصلحها ولا باش تكسرهن؟ ايش انت ايش انا؟ شنو هي الدخان اللي خرج؟ هو مش عارف يعني شنو نزل. هو شنو الدخان يا ودي؟ يعني لا نزلت شوية. هو نزل. أنا ما نزلتش شوية. أنا ما نزلتش. هو اللي نزل. هو وين الفارق هذا؟ شكون وين امه يا اها وين انا؟ شو الدخان مازال خارج يا ايش
والله ما نعرف. صلحها اخوي صلحها مش فيك راه. موها يما. سامي سامي وليدي بدك تصلي كهرباء راه. شوف الكهرباء كلها دخان. سيارة هي اللي تكسرت. سيارة تكسر. الحمد لله الحمد لله. لاباس انت؟ لاباس. بدك تصلي كهرباء تقولي ايه تدفع لك 1000 سيارة، المهم وليدي لاباس. السيارة تشيلي فيها ولا بدك شنو ايش تسوى هذه 50 جنيه؟ كويس انت سامي. ما في شيء. يا بنتي انا سامي يا بنتي ايش عملنا تو في الكهرباء؟ غير المحرك. عمو سوي نصلح سيارة لعمو. في لعبة. لا ما فيش لعبة، في نصلح بيه السيارات. عمو بطل. لا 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 ممنوع اللمس. عايشو يلا روح الماما. عمو بطل. ما تبطش. بطل عمو بطل. شو ندرت ما تحكي. شو ندرت؟ ايه الكرب هو تارك لك يا معلم. ايه الكرب هو تارك لك هو رص البطنة. رجعها جديدة تو. هو رص البطنة. معك هو. امورك يا معلم امورك. لا قبل رجعها في مكانك يا معلم. عقلك انت بمخك انت على الجراجة ترى بتطلع في الدخان وانت تحضري لها. خلينا نشخصوا المشكل. مش زي المشكل، هو اكثر من مشكل هذا. بالكمبيوتر بالشخص. بسيطة. خلاص مل عليك يا عمو. المحرك بنغيره لك احسن بعد الخطاب. الكاميرا الخفية. عديت علي انت يا خفية. عديت علي انت يا. الكهرباء شنو يدخل لي خاص معها يا ودي. انزل.